في إطار الاستعدادات لموسم الحج لسنة 1447 هجرية، وجه الملك محمد السادس بصفته أمير المؤمنين رسالة سامية إلى الحجاج المغاربة، وذلك بمناسبة مغادرة أول فوج نحو الديار المقدسة. الرسالة الملكية أكدت على الأهمية الروحية العميقة لفريضة الحج باعتبارها ركناً من أركان الإسلام، ودعت الحجاج إلى التحلي بالتقوى والإخلاص في أداء المناسك، مع الإكثار من الذكر والدعاء لنيل القبول والمغفرة. كما شدد أمير المؤمنين على ضرورة الالتزام بأداء مناسك الحج وفق أركانها وشروطها، واحترام الترتيبات التنظيمية سواء التي وضعتها السلطات المغربية أو السلطات في المملكة العربية السعودية لضمان مرور الموسم في ظروف جيدة وآمنة. وتضمنت الرسالة 8 توجيهات أساسية ركزت على القيم الإسلامية مثل الصبر والتسامح والتضامن وتجنب الجدال، إضافة إلى تمثيل المغرب أحسن تمثيل باعتبار الحجاج سفراء لبلدهم في هذا الملتقى الإسلامي الكبير. كما دعا جلالته الحجاج إلى استحضار روح الوحدة بين المسلمين والحرص على الدعاء للوطن ولقيادته، بما يعزز الأمن والاستقرار والتقدم الذي يشهده المغرب. وفي ختام رسالته ابتهل أمير المؤمنين إلى الله تعالى أن يتقبل مناسك الحجاج وأن يعيدهم إلى أرض الوطن سالمين غانمين، مشدداً على أن الحج مناسبة لتزكية النفس وتقويم السلوك. كانت هذه أبرز مضامين الرسالة الملكية السامية الموجهة إلى الحجاج المغاربة برسم موسم الحج 1447 هجرية.